جيت لهنا باش نشري ادوات مدرسيه باش ندخل نقرا هذا العام، عندي deuxième année في CEM. جيت نحوس على هكا stylo، الكتابات شريت ادوات، شريت غلافه تاع الكتاب، وشريت طباشير ولوحه الطباشير، وشريت لوحة. جيت باش نشري ادوات مدرسيه ونشوف مستر براوني ونغنيو. عجينة وكراس وقلم وألوان. أنا عجبوني les prix، هابطين مليح، منظم، وإن شاء الله نشري كتب وكراريس تاعي. واش نقول لك، اليوم فجأة تلاقيت معكم وتفاجأت كذلك بهذا النشاط القيم، يعني اللي لحقت به. كانوا الاولاد التلاميذ فرحانين جدا، يشطحوا وكانهم يجهزوا برواحهم الى اليوم الدراسة. كذلك واش عرفت باللي المعرض فيه فوائد كبيرة، يعني لاولياء التلاميذ وللتلاميذ كذلك، وان شاء الله بالتوفيق، وبالتوفيق العام الدراسي ان شاء الله بالنجاح، والعقوبة للمناسبات الاخرى.